سؤال اليوم: شنو فرق الطبخ عن التركيب؟ هذا مفطور نكسره. تعالوا وياي. نجيب كيلو باذنجان ناعم، نروح نغسله ونجي نسلق الباذنجان. بسم الله. بعد ما سلقنا الباذنجان نصفيه ونغسله، نضيف تقريبا كوبين مي، 3 اكواب شكر، لحد ما تغلي عندنا الشيره. ننزل الباذنجان، نضيف رشة لمندوزي، ننزل الهيل، تقريبا ساعتين يثخن ويصير لونه ذهبي. شوفوا شلون مستوي، بسم الله. هسه نجي نبرده ونضيف عليه الجوز. بسم الله. نجي نخليه بقلبه. بسم الله. ونضيف عليه جوز بهذا الشكل. قلب وضفنا وياه جوز، صار الشكل والطعم فد شي خنفشاري ويفوتكم، والف عافيه.